انا نسمع. انا مش معاك، انا مش ضدكم على فكره، انا مع ان الست تشخر، عشان انت بتشخري وانت نايمه. الست تشخرها اكتر من اظن انت بقى بتزلزلي العماره عندك. سيمفونيات في ايه يا جماعه؟ شيماء نايمه. شيماء. لا، ما انا ما بنامش الا لما هم بيصحوا رفقا بالجيران. بس فالست تشخر براحتها، انا اشخر، هدي تشخر، بدريه بمناسبة بقى احنا براحتنا، التشخير ده، لكن الراجل لا. طب اللي ليه بيشخر ده غلبان؟ حاجه مستفزه جدا. غلبان ايه؟ الراجل لما يشخر ما يروح يعمل عمليه اللحميه وقرفنا ليه؟ لا ساعات بيبقوا عشان بتسقفوا وفي رجاله قاعده وبتسقف. لا، الرجاله دول حبايبي. افرضي دلوقتي هو كلهم مدخن. بيشخروا، كلهم عملوا اللحميه. لا لو مدخن ممكن يبقى بيشخر غصب عنه حتى لو ما عندوش اللحميه. والله انا لو جوزي بيشخر اطلعه على طول. على طول. انت عشان بصي بقى تسيبيش نايمه ولا فار حتى. نايمه رايحه في النوم وسعيده وبتشخري. الله. يا ست يا ست قومي اعملي لي عشاء. عشاء ايه؟ عشاء ايه ده؟ انا نايمه بشخر وفي دنيا تانية وبحلم حلم مستفز، بحلم بواحد غيرك. والله ده يبقى مستفز برضه يا بدريه. هو ده يبقى حلم جميل. الحلم فتصح. لا هو يعني ليه؟ طب ما تسيبني اكمل. فانت في عز ما انت نايمه وبتشخري وسعيده وبتعملي سيمفونيه وهو ماما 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 فين؟